دابا ان شاء الله غنهضروا على ميتوكوندري. وما ننساوش قبل هضرنا على الريبوزوم. صافي تا الريبوزوم راجعوها، حتى هي شرحتها في الاولين ديال الفيديو، شرحتها مزيان. وكذلك هي قلت لكم كاين جوج ديال الريبوزوم، و جوج واحد كيكون ليبر وواحد كيكون في وسط الريتيكولوم اندوبلازميك ريبو. صافي عقلوا على هادشي هذا. ودابا غنشوفو الميتوكوندري. عندك الميتوكوندري، الميتوكوندري هي شنو كتعمل لنا؟ كتعمل برودكسيون ديال ا تي بي. هي كتعمل لنا برودكسيون ديال ا تي بي، يعني برودوي يعني كتعطينا لينيرجي باش كنستعملوها في ريسبيراسيون ديالنا، في بزاف ديال الحاجات، في اكتيفيتي في وسط لاسيديل. هاد شنو خصكم تعرفوا نتوما في الميتوكوندري في الاس ان؟ خصكم تعرفوا غير شنو هو يعني الهيكل ديالها، مين مكون، شنو المكونات ديالها، وشنو الفونكسيون ديالها. الا دخلنا في وسط الميتوكوندري غتجبروا غتقراو حتى السيكل دو كريبس. يعني السيكل دو كريبس اللي كيكون في وسط الميتوكوندري. نعطيكم اكزومبل. قبيلاتي قلنا ان الجليكوز كيوقع له الديغراداسيون. الديغراداسيون كيعطينا ملي كيديغرادي كيعطينا جوج ديال الموليكيل ديال بيريفات. هاد جوج الموليكيل بيريفات كيدخلنا الميتوكوندري. ملي كيدخلنا الميتوكوندري كيمشي لنا السيكل دو كريبس. هاد بيريفات ملي كيدخل في السيكل دو كريبس كيوقع له الديغراداسيون باش كيعطينا ا تي بي. وطبعا ملي كيديغرادي لنا كيعطينا ا تي بي، طبعا غيوقع واحد يعني غيخرج لنا سي او 2. سي او 2 طبعا غيخرج لنا فهمتي، ولكن غيعطينا في الاخر ا تي بي. صافي تي بي غنستعملوها حنايا في مثلا في التقلص العضلي مثلا، ولا مثلا في المومغا بلازميك. صافي ومثلا عندك هنايا ملي غيدخلنا في السيكل دو كريبس غيعطينا شي برودوي تري امبورطون ان ا دي اش بليس، وكذلك اف ا دي اش بليس. هادوما شنو غيعدلو؟ هادوما غيمشيو ناشين ريسبيراتوار، السلسله التنفسيه غيمشيو غيعدلو لنا تماك برودوي ديال ا تي بي. ملي غيوقع لنا برودوي ديك ا تي بي طبعا غنستعملوها باش نعدلو واحد اكتيفيتي. صافي غيكون باش نعدلو واحد اكتيفيتي طبعا. صافي هادشي هذا مهم بزاف وخصكم تعرفوه. طبعا حنايا في لاسيديل شنو هي كتعدلنا؟ لاسيديل كتعدلنا الميتابوليك. الميتابوليك شنو اللي كنقصدو به؟ يعني اما كنعدلو لا سانتيز ديال شي حاجه، ولا كنعدلو ديغراداسيون شي حاجه. يعني الكاتابوليزم، ملي كنقول لك الكاتابوليزم هو الديغراداسيون مثلا ديال الجليكوز، وملي كنقول لك الانابوليزم كنقول لك هو سانتيزي ديال شي حاجه، ديال شي موليكول. مثلا غنسانتيزيو لا بروتين مثلا. صافي يعني الميتابوليزم فيه جوج فيه الكاتابوليزم والانابوليزم. عقلوا عليها. كما قلت لكم راجعوا غير لا ستركتور ديال الميتوكوندري من مكونه، ياك هي عاد بالكم هنايا. صافي المهم عقلوا على هادشي مزيان. الميتوكوندري يعني غتجبروا فيها مومغا انتير، مومغا اكستير، مومغا انترميديير يعني اللي في، وكذلك الماتريس. يعني غتجبروا يعني هاد المكونات ديال الميتوكوندري ساهلين تحفظوهم، وخصك تعرف كيفاش درسنا. هذه مفهومه. وتعرف ان فوسط منا كاين السيكل دو كريبس، يعني تماك باش كيوقع لنا برودكسيون ديال ا تي بي و ديغاجي ديال سي او 2، يعني سي او 2 كيخرج لنا، وكذلك كتعدل لنا البرودكسيون ديال ان ا دي اش بليس، وكذلك اف ا دي اش بليس اللي كيمشيو للسلسله التنفسيه، يعني لاشين ريسبيراتوار، باش كيعدلوا لنا البرودكسيون ديال ا تي بي. يعني السلسله التنفسيه حتى هي عاد بالكم من هذا. صافي عقلوا عليا. يعني شنو هو الدور ديال الميتوكوندري؟ ما هو شنو الدور ديالو؟ الدور ديالو هو كيعدلنا برودكسيون ديال الانرجي، وكذلك كيعدلنا يعني ديغاجي ديال سي او 2. سي او 2 كيخرجنا يعني، وكيعدلنا البرودكسيون ديال ان ا دي اش و اش بليس، وكذلك اف ا دي
اف ا دي اش بليس اللي هما كيعدلو لنا برودكسيون باش هما اللي كيمشيو من السلسله التنافسيه باش كيعدلو لنا برودكسيون ديال ا تي بي. يعني عقلوا على هادوما هاد ثلاثه ديال الحاجات صافي. يعني عطيتكم شنو هو الميتوكوندري، حاولوا تفهموا كيفاش درسموها وحاولوا تفهموا ان هي فوس منا سيكل دو كريبس. وطبعا في الميتوكوندري تما كيوقع لنا برودكسيون ديال ا تي بي، ولا شين ريسبيراتوار كيكون بين ممبران بلاسميك، بين شنو اسمه ممبران انترن و ممبران و ليسباس ليسباس كيكون في الممبران انترميديار. صافي تما كيوقع لنا برودكسيون ديال ا تي بي في لا شين ريسبيراتوار ديال في الميتوكوندري. يعني هادشي هذا خصكم تعرفوه، وسهله الصراحه ماشي صعيبه. يعني صافي، يعني هذا هو الدور ديال الميتوكوندري، يعني برودكسيون ديال ا تي بي ولا برودكسيون ديال انرجي. خصكم تعرفوا يعني كما قلت لكم دابا، يعني الميتوكوندري يعني ممبران اكسترن، ممبران مكونه من ممبران اكسترن، ممبران انترن، ليسباس انترميديير والماتريس. الماتريس هو زعما في وسط الميتوكوندري. ممبران انترميديير مثلا دابا الا عندنا خصنا يوقعنا مثلا ديغرادنا الجليكوز من البيريفات دخلنا من الميتوكوندري. فين مشى من سيكل دو كريبس. سيكل دو كريبس فيها 10 ديال لي رياكسيون، نتوما ماشي شغلكم في 10 ديال الرياكسيون بلا ما. نتوما اهم حاجه خصكم تعرفوا شحال كيعندنا برودكسيون ديال ا تي بي، شحال عندنا ديال ا تي بي، وشحال عندنا ديال ان ا دي اش، وشحال عندنا ديال اف ا دي اش بليس في كل مرحله. صافي انا نقول لكم يعني نشرح لكم مزيان. ملي كيدخل البيريفات من الميتوكوندري كيمشي للسيكل دو كريبس، كيوقع له الديغراداسيون ديالو، كيعطينا ملي كيبقاو يوقع له الديغراداسيون ديالو يعني كيخرج لنا سي او 2 طبعا، وكيعطينا جوج ديال كيخرج لنا سي او 2 وكيعطينا ا تي بي، وكيعطينا شني كيعطينا ان ا دي اش بليس، وكذلك كيعطينا جوج د اف ا دي اش بليس. هاد شوفوا عقلوا مزيان وفهموا مزيان. دابا هاد اف ا دي اش بليس فين كيمشيو؟ او اف ا دي اش 2 ولا اف ا دي اش بليس؟ شنو ما بغيتي تقولها، كيمشيو للسلسله التنافسيه. كيمشيو فين جات هاد السلسله التنافسيه؟ في بين ليسباس في ممبران ديال الميتوكوندري. شنو كيوقع؟ عقلوا شوفوا مزيان باش تعرفوا. اول حاجه خصكم تعرفوا واحد ان ا دي اش بليس كتساوي 3 ديال ا تي بي، و واحد اف ا دي اش بليس كتساوي لنا جوج ديال ا تي بي. صافي عقلوا على هذه مزيان، عاد تحتاجوها وكيسقسيو فيها في الامتحان. بلاتي شنو غيوقع هنا في هذا الغشاء ولا ممبران ديال الميتوكوندري؟ غيشبر هاد اف ا دي اش غيوقع لها الغيليكس، يعني كيوقع تماك في واحد البروتين ديال السلسله التنافسيه كيوقع له اكسده ديال ان ا دي اش بليس. عاد رجعنا ان ا دي اش بليس صافي، و في ديك البروتين غيمشي يعني غيطلع لنا واحد اش بليس غيطلع لنا فين؟ في ليسباس انترميديير ديال ممبران بلازميك ديال ممبران ديال ميتوكوندري. غيبقاو هكذا، يعني كل غيجي ان ا دي اش بليس غيبقى يمشي، غيوقع له اكسده، غيمشي الاش بليس غيجوز في ديك البروتين، غيطلع لنا في ديك ليسباس انترميديير ديال ميتوكوندري. وكذلك اف ا دي غيمشي للبروتين الثاني وغيوقع له عاود اكسده وغيطلع لنا اش بليس. ومن بعد غيوقع لنا واحد الممال ديال اش بليس، يعني غيكون عندنا اش بليس بزاف في ديك ليسباس انترميديير. من بعد ملي غيوقع لنا بزاف، يعني غيكون عندنا كونسونطراسيون بزاف ديال ان ديال اش بليس في ديك ليسباس انترميديير،
وفي الميتوكوندريا غيكون عندنا شويه ديال اش بليس، ما يكونش عندنا بزاف. شنو غيوقع لنا؟ غنمشيو لواحد البروتين اللي كنقولوا له كره دات تشمرخ كنظن باللغه العربيه. غيمشي لديك البروتين غيجوزو من تماك، ملي غيجوزو من تماك غيهبطوا، غيوقع لنا تما سانتيزي ديال ا تي بي، تما غيتسانتيزي لنا ا تي بي، يعني ا تي بي غيتسانتيزي لنا في ديك اللي البروتين سانتيز ديال ا تي بي. طبعا في هذه العمليه هذه غيكون عندنا الاكسجين حاضر، لان ملي كيوقع لنا كيدخلوا ولا كيخرجوا كيمشيو لديك يعني اش بليس كيخرجوا لنا يعني من الماتريس المومبغا انترميديير ديال الميتوكوندري. طبعا في ديك السلسله ديك البروتين ديك السلسله ديال لي بروتين غيكون عندنا التنقل ديال الالكترونات. ملي غيكون عندنا التنقل ديال الالكترونات يعني لاكسيبتور فينال ديال الالكترون في هذه السلسله التنافسيه هو الاكسجين. ملي غيجوز اش بليس غيهودنا البروتين اللي غيسانتيزي لنا ا تي بي، لاكسيبتور فينال ديال الالكترون هو الاكسجين. صافي عقلوا عليا باش هذا الاكسجين هذا غيتحول لنا الماء، غيمشي غيتحول لنا لو. صافي طبعا المهم التفاصيل هادوما كامله كنتمنى تكون عرفتوها وفهمتوها، وهذا الشيء هذا كامل قريتو في البكالوريا. انا عاودت لكم بواحد الطريقه سهله. صافي كنتمنى تكونوا فهمتوا وركزوا معايا وحاولوا يعني تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهم. نيكليور ولا لا نوايو شنو في وسط منه؟ هاد النوايو هذا كيكون محيط طبعا بالغشاء ديالو، كيكون في وسط السيتوزول. طبعا هاد النوايو هذا شنو غنجبرو في وسط منه؟ غنجبرو في وسط منه الماتريال جينيتيك. هاد الماتريال جينيتيك هو الدي ان. الدي ان هو واحد الدي ان شنو هو واحد السلسله يعني فيه نيكليوتيدات، ملصقين ببعضهم. وهاد الدي ان هذا هو مثلا الا بغينا مثلا لا سيليل بغات بعد لنا واحد السانتيزي ديال شي بروتين، مثلا شي بروتين د لا ميسكيلاسيون، كتشبر هاد لا سيليل ديال الميسكيلاسيون كتشبر لنا، كتقول خصنا نسانتيزيو واحد البروتين. شنو كيوقع لنا؟ كيمشي الدي ان كيوقع له اصلا الدي ان كيكون عندنا دوبل بغا، كيتفتح هنا كيوقع لنا ريبليكاسيون ديال الدي ان. ملي كيوقع لنا ريبليكاسيون ديال الدي ان من بعد كيشبر كيوقع لنا واحد ترانسكريبسيون ديال ديك الدي ان، يعني استنساخ ديال الدي ان. ملي كيوقع لنا استنساخ ديال الدي ان ترانسكريبسيون كيرجعنا كيعطينا واحد ار ان ميساجي. هاد ار ان ميساجي كيخرج لنا من النوايو كيمشي لنا للسيتوزول. السيتوزول كيجي ديك الريبوزوم كيعمل لنا تراديكسيون ديال هاد ار ان ميساجي باش كيعطي لنا واحد البروتين، باش ديك البروتين كيمشي كيلصق بالموطون، كيمشي عندنا واحد الفونكسيون. مثلا كما قلت لكم لا سيلين ميسكيلاسيون، لا سيلين ديال ميسكيلاسيون، يعني هذا هو الدور ديال النوايو. النوايو طبعا هو يعني كيحمي هاد الماتريال جينيتيك. في هادشي اللي كاين، وهذا الشيء هذا غتقراوه باقي ان شاء الله في جينيتيك ديال الاس 4، وغتقراوه في البيوموليكولير وفي الاس 5، وكذلك غتقراوه في الجينيتيك ديال الاس 5. وهادشي كامل شرحته في القناه يعني من الاول حتى الاخر. صافي يعني هذا هو النوايو فيه الصبغيات. صافي يعني الكروموزوم كنقولوا له بالفرنسيه الكروموزوم، يعني الصبغيات هما الكروموزوم وماتريال جينيتيك. صافي الماتريال جينيتيك. وكنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم وتكون استفدتوا مزيان، و بون كوراج والله يعاونكم. صافي يلا.